الجو اللي عندنا في هاد الصباح مغيم، انه وقت الخريف. الدالية طيحات الورق ديالها، شي ورد بدا كيدبل، واحد اخر اللي ريزيستو فخوا صندالة تما سالفة. نمشي نجمعها. السلام عليكم. اليوم واخيرا قررت انا ندير لكم وصفه ديال الخبز الباني، نو باني، خبز ديال الهامبرغر. عندي واحد صديقه ديالي ناديه جزائريه، من هنا نقول لك سمحي لي بزاف لاني ما درتهاش قبل، ولكن غنديرها لك اليوم ان شاء الله. كيف ما تشوفوا ديما عندي الوراق ديال لي غوسيت، ديما عندي في الكوزينه. ودابا نبداو على بركه الله. المقادير: غادي نحتاج طحين، الحليب، الزبده، بيض، خميره ديال العجينه، خميره الحلوى والسكر. المقادير غنحاول، ماشي غنحاول، ان شاء الله نكتبهم لكم في صندوق الوصف بالتفصيل. انا مولفه ندير هذه الوصفه هذه، كندير عيني ميزاني، ماشي عيني ميزاني. مثلا 160 غرام ديال الزبده، انا عارف كيفاش غندير نقطعها، ماشي ضروري خاصني الميزان. ولفت الحليب دايره نص تيترو في الوصفه، لكن على حساب، ديما تنقول لكم على حساب الطحين شحال تيشرب. يعني نص تيترو الحليب، تقدروا ديروا قل، تقدروا ديروا كثر، على حسب كيفاش العجينه تجي. وما تيكولوا غنوريه لكم من بعد. ما تعجبنيش انا الزواق، راكم عارفيني دابا صافي، ما بقاش غنبقى نحط لكم في الطبسل ونوريكم. ها الطحين، ها الحليب، ها الزبده، ها الخميره، ها السكر. انا دابا غادي نبدا نعجن ونوريكم كي غندير. في الساله ديال المهم في الماء، انا غادي نعجن في ماكينه العجينه. طبيعه الحال اللي بغى يعجن بيدو يعجن بيدو، ماشي مشكل. انا غادي، علاش كيعجبني ندير في الوصفه ديال الكيلو، ما عندي ما نعبر. هذه فيها كيلو ديال الطحين اللي غادي نخويه، وشي زبده. من بعد غادي ندير خميره دايره معلقه كبيره ديال البرونجي. غادي نحفر واحد البليصه هنايا ديال الطحين اللي غندير فيها الخميره. باش تعرف انا الخميره ما خصهاش تخلط مع الملحه. هذه المعلقه عندي فتحه، غادي شتي خاصها تكون شويه غارقه باش ديروا. المهم انا هذه درت وحده ونص باش كنقول لكم عندي عيني مزيان. وغادي ندير السكر 10 غرام سكر، تقريبا معلقه كبيره. علاش السكر؟ حيت هو تيعاون الخميره انها تطلع، ان العجينه تنفخ. غنديرها مع الطحين، وانا هنا تنخلطها مع الفرينه باش الحراره ديال لافارين غادي تخلي لي الخميره دافيه وكل حاجه ترجع لبلاصتها. ملي تنسالي من حاجه تنديرها بلاصتها نيشان باش الكوزينه تبقى لي مجموعه. في هذه الوصفه صراحه كاينه الزبده. انا جربتها بالزبده، ذوبتها وعجنتها تجي زوينه، ولكن الخبز ملي تيبرد تيدقس. واحد المره قلت انا طاحت ليا فكره، الافكار تيطيحوا الحمد لله موجودين. قلت انا نيتيليزي لا مارغارين ديال التورنوسول. قلت غنشوف، حيت لا مارغارين كتبقى رطبه، قلت غنشوف نجرب واش غتصدقني بها ولا لا. شنو وقع؟ صدقات احسن من الزبده الاخرى. دونك في الهامبرغر دابا، في الخبز ديال الهامبرغر تنستعمل لا مارغارين، كتجي احسن في لا تيكستور وحتى في المذاق صراحه. من بعد غادي نخوي سي فغي كنسى القضيه. حنا عندنا الخماره ديال الحلوه فيها 11 غرام، يعني في المغرب استعملوا جوج خمارات، وغير استعملوا جوج واخا 14 غرام، لان ما عرفتش علاش الخميره ديال المغرب ماشي بحال الخميره ديال هنا. واخا فيها 7 غرام واخا استعملي جوج ما فيهاش القوه اللي كاينه ديال. المهم ماما كتقول لي ديما عندكم بنتي حنا عندنا الغش، ما نهضرش في السياسه. من بعد غادي ندير، هي ماشي غش الحقيقه، ملي جبت هذا الموضوع جبت نكملو. غندير بيضه، ها هي غادي نكمل معكم الموضوع. ماشي غش، لان في لوزين مثلا ماركه فرنساويه، الزارا ماركه فرنساويه مثلا، الكوزين ديالهم هنا عنده
نقولوا عنده دروبه الدرب اللي كي سميتو اللي تيدير الانتاج مثلا لافريقيا، وكاين اللي كيدير انتاج لاسيا، وكاين اللي كيدير انتاج لاوروبا، وكاين اللي كيدير انتاج امريكا. الخميره ديال اوروبا ولاد افريقيا ولاد اسيا ماشي بحال بحال. علاش؟ على لي نورم مثلا ديال شاك كونتينون، كل دوله وكل قاره سيرتو لي دول ما عندهمش نفس سميتو من نفس الامكانيات باش يشريو برودوي. مثلا في المغرب شحال كدير خماره؟ درهم ولا 2 وشحال انا قديمه في المغرب. هنا غادي ناخذوها مثلا كتباع ب 60 سنتيم. حتى الثمن تيلعب دور لانهم تينقصوا في شي حوايج. المهم هذا الموضوع كبير بزاف، لا بغيت نهضر فيه راه خاصني حلقه خاصه بهذا الشيء. هذا الموضوع ما خاصش غير بالمواد الغذائيه، حتى لي كوسميتيك، المواد ديال التجميل حتى هما لي برودوي ديال ايفروشي ديال المغرب ماشي هما البرودوي ايفروشي ديال فرنسا، لا في الريحه لا في التكستور لا في والو. ولكن ماشي معناها انه غش، مي انهم تيتادابطاو مع لي بودجي ديال الدول اللي كيبيعوا لهم. المهم نمشي شو من همبرغر مشينا لموضوع كبير. صافي نسيت، ما نسيت والو. دابا غادي نحط هذه في ماكينه العجينه، غنبقى نزيد الحليب شويه بشويه حتى تجمع لي العجينه، وعاد غادي نضيف الزبده هي الاخرى. اول حاجه كندير انا تنخليها بعدا تخلط هذاك الشيء اللي درت، الخميره السكر، ونبقى نضيف الحليب شويه بشويه. كما قلت لكم فيها نص لتر الحليب، يعني انا غندير عيني ميزاني لاني عارفه العجينه كيفاش غادي تجمع. نتوما نقول لكم ديروا نص لتر، يا اما غديروا قل يا اما غادي ديروا اكثر. غادي تشوفوا في العجينه كيفاش غادي تجمع. المهم انا نوريكم كيفاش العجينه خاصها تكون، نتوما غتفهموني اكثر. غنبدا تجمع بحال هكا، ما نخليهاش تقصر. غنبدا شويه الحليب غادي تجمع. نسيت قرصه ديال الملحه، ضروري الملحه. اي حاجه كديروها لا في باتيسري لا في هذا، لان هي اللي كاين صداع، هي اللي كديفلوبي قولوا لي نتوما لي غو الاذواق المذاقات. ملي وصلت هاد المرحله هادي غادي نطفيها وغادي نضيف 160 غرام ديال الزبده. والزبده طبيعه الحال غنضيفها بشويه بشويه، بحال نزيد معلقه بمعلقه ونخليها تنجم حتى تخلط هذيك الزبده مزيان. عاد نضيف الكميه اخرى من بعد ما ساليت الدليك ديال العجينه ديالي. طبيعه الحال نتوما شوفوا الحاله كي ولات، ما غاديش تكون كلشي بارفي، ما علينا. هاكي خاصها تكون لا تكستور ديالها الاستيك بحال هذا الشكل، ما جاريه ما قاصحه، ما تتلصقش اليد. ماشي ما تتلصقش، راكم فهمتوا. المهم غادي نهبط انا هادشي، عندي غير يد وحده باش نوريكم. غادي نهبط هادشي وغادي نخليها تخمر. السر اللي كيجعلني انا ديما كوزينتي تكون مجموعه، ملي تنسالي من حاجه تنمسحها، ما كنتسناش حتى الاخر ولا هذا. صافي ساليت من ماكينه العجينه غنمسحها، ما غاديش نبقى نقول من بعد، ما كاينش تيخرج على بنادم قد من هذيك من بعد. صافي بلون طرافاي ديالي تقاد، ما كاين تمسحات. وعاد نوريكم العجينه ديالي ها هي. ما نقدرش نبدا حاجه ونقص داي الكاميرا وانا مازال ما ساليت حاجه واحده اخرى. هنا غادي نخلي العجينه ديالي تخمر، هانتوما تشوفوا مده ساعه هي القليله. اش كندير انا باش نخليها تعجن؟ باش ما نوسخش الدرور ديالي. شوف كل شيء خاصكم تفكروا في حوايج عمليين اللي ما يضيعوا لكمش الوقت وما يدير لكمش ثمره اكثر. ساك دو كونجيلاسيون اللي قطعته من الجنب، وغادي نسدو هكا بهادشي غنسدو وغنخليها تخمر هنايا. هو غادي يحافظ على السخونيه ديال العجينه، غيخليها تطلع، وميرطو من غادي تطلع ما تلصق في الميكا. غادي نحيدها وغادي نديرو حبس وانا حيت ليا معين. وما غاديش نقول لكم حيدوه من السالاديي ولا هذا وديروه في بلاصه اخرى وتسناو حتى يخمر.
عجنتو في قصعه خليوه في قصعه وغطيوه خليوه يخمر. عجنتو بحالي في هاد الماكله د العجينه خليوها في الطاسه ديال هاد الماكله د العجينه وخليوها تخمر. علاش تقويو عليكم الماعن؟ غادي نخليه جانبا يخمر على خاطرو. وغادي نوصل واحد الرساله الناس اللي كانوا كيقولوا لي شريتي بوطه جديده داكشي علاش كتوريها لنا. هادي عام كنت درت لكم روتيني المسائي في تنظيف المطبخ. ها البوطه ديالي من بعد عام من بعد الفيديو ها نتوما شوفوا الحاجه ملي تتنقيوها ديما تتحافظوا عليها كتبقى مزيانه. هذه واحد الرخامه حطها هنا كيعجبني نحط عليها السخون باش كاين شي حوايج مثلا صغار وهذا كيبغيو يطيحوا ليا. هذه لقيتها عمليه. ها نتوما البوطه ديالي مازال جديده وان شاء الله تبقى جديده وعام واحد اخر ان شاء الله نوريها لكم ونقول لكم ها نتوما شوفوا حاجه اللي كتحافظوا عليها كتبقى ديما مزيانه. كوزينه ها هي مجموعه. حنا دابا هذه 9:28 حطيت الدراري في المدرسه جيت وجدت الكاميرا باش ندير لكم الفيديو. نديرها الخبز تي يخمر يعني مع 10:30 غادي نفاسوني لي بولات ديال الهامبرغر غادي نصاوبهم نوريهم لكم تفاصيل. انا الحقيقه عاد غادي نفطر نبدا ندير القهوه ديالي نفطر كلشي مجموع. جبت الكفته باش ندير لي همبرغر من كونجيلاسيون كنديرها بالطريقه هذه كتكون اسهل باش ديكونجلا. بقاو لي هاد المعينات ديال الدراري الفطور وكلشي مجموع. رتبوا حياتكم تعيشوا امبيكابل. غادي نجمع لا غوسيت ديالي في بلاصتها باش مره اخرى ملي نبغيها نلقاها. وي هادشي اللي كاين. نرجع لكم من بعد ساعه. العجينه ديالي من بعد ما خرجت تشوفوا تقريبا وصلت للديستيناسيون. نحاول نحيد الميكا. يد واحده لا تصفق. هانتوما الا لاحظتوا مع الاول ضعف الحجم ديالها. درت واحد الطويسه فيها الماء في حوض الطحين باش ما تجينيش قاصحه. شحال ما كانت العجينه رطبه شحال ما كانت مزيانه. الكفته ديالي انا شرملتها تنسناها ديكونجلا مزيان باش نخلطها. بديت كنوجد انا قطعت مطيشه درت الخوص حمرت هنا بصيله. كتعجبني انا بصله محمره في الهامبرغر. درت الكاغيط الورق د سوفيغيزي اللي غادي ندير فيه العجينه لي بول. المهم نتوما معايا نوريكم لي زيتاب. كندير يدي في الماء اي تناخذ اون بول. بطبيعه الحال نتوما تاخذوا عليكم بحال ديروا لي بول ديال المسمن كريات المسمن. غتاخذوا العبار بطبيعه الحال اللي نتوما باغينو ديال الخبزات. تقدروا ديروا بزاف ديال لي طاي باش تعرفوا طاي في الاخر اللي بغيتو. ضروري تخليو لي سباس. نتمنى تشوفوا لي سباس ما بين الخبزه والخبزه لانهم تيخمروا تيتنفخوا. غنكمل انا على هذا الشكل هذا حتى نسالي كاع العجينه اللي عندي. هانتوما تنحاول ندخلها مزيان من بعد غادي نديرها بول هكا تجي مجموعه ونحطها. طبيعه الحال خصها تخمر عاوتاني واحد المده 15 دقيقه. غنخليها ترتاح قبل ما نديرها في الفران. غادي ندير لهم بالحليب. الحليب كافي تيحمرهم مزيان بلا ما نستعمل البيض. الا لاحظتوا هادشي باش كتزوين الحقيقه الكاغيط تيعاون ان الخبز ما يلصقش وفي نفس الوقت هادشي اللي تيهبط الغساله واحد شحال الماء فاضي يغسل الماعن مزيان. شنو كنت غنقول نسيت نسيت العجينه اللي باش ما اللي شاطلي وباش ما ندير الثانيه واحده اخرى فيها غير جوج همبرغر جوج خبز ديال الهمبرغر قطعتهم صغار. حقيقه كذبت عليهم درتهم هنا الوسط. انا ولادي كيعجبهم هذا الخبز هذا الكوتي تيعجبهم تيبقى وتيقولوا لي ديما ندير بزايد ملي تندير الغدا لي همبرغر في الغدا ضروري نخلي لهم خبيزات. ملي تيجيو في الكوتي تيديروا فيهم الكونفيتير العسل كيعجبهم. تيبقاو ليا سيتي ترو بون. كيعجبني الحال اللي تيبقاو عليا زوينين دابا مالهم زعما تنفتخروا براسنا. دابا راني حيدت من حدا الكاميرا باش نقلب على لي غرين دو بافوا. هادو هما هاد لي غرين هادو في الزواق سميتهم لي غرين دو بافوا. تيجيو زوينين في الشكل ديالهم. نديرهم هنايا مع الحليب كيلصق دغيا ما تحتاجش حاجه
ما تحتاجش تبقى تلصق. البيض كيتحرق، هادشي ما تيعجبنيش ندهن انا بالبيض. غادي ندير نص بافوا ونص نديرو جنجلان، ولا داعي انكم تزوقوا بشي حاجه اللي ما تاكلوهاش. الزواق مزيان ولكن يبقى ديما نافع. وهنا زوقت بالجنجلان. ما غاديش نغطي عليهم، غنخليهم يرتاحوا واحد 10 15 دقيقه، حيت خدمت العجينه. ديما العجينه ملي تخدموها ضروري تعطيوها واحد الوقت ديال الراحه. دابا غنخليهم يرتاحوا، غنشعل الفران على درجه 180 حراره، وغادي نخليهم حتى يطيبوا. وما نقولكمش الوقت ما تشوفوا عينكم ميزانكم غيبان لكم تنفخوا تحمروا، غتخرجوهم. فهاد الاثناء هذا نكمل انا توجد الغداء. ولادي كيجيو من المدرسه فيهم بوهيوف كيموتوا بالجوع. لي غرين دو بافوا ما عرفتهمش بالعربيه، هما هادو ما عرفتهمش بالعربيه. هذا طبيعه الحال عرفت في الجنجلان، هادو ما عرفتهمش. مي سميتهم غرين دو بافوا، راه تيتباعوا في خنيشات ولا تيتباعوا بالكيلو. المهم انا كنت خديتهم من واحد المغازا بيو بالكيلو، ما خديتش كيلو طبيعه الحال حيت مي خديت الكميه اللي كانت ناقصاني. هادو هما اللي الخبيزات ديال الهامبرغر، نوريهم لكم من بعد الطياب. خبز الهامبرغر ديالي ها هو طاب، الاخر في الفران. غتقول روح نسيتو. هانتوما انا كنت درت لكم التيست، نقول لكم درت وحده بالعين كبيره باش تشوفوا من بعد كيلصقوا. هانتوما ولكن واخا تيلصقوا ماشي مشكل. هادي يلاه خرجتها الفران مازال سخونه. هانتوما بحال هاد الشكل. ابخي كيديروا الاحجام اللي بغيتو. انا حيت غادي وريتكم اليوم درت لكم بالعاني بزاف ديال الاحجام بحال هاد الشكل هذا هكا. غادي نحل معكم وحده حتى انا صدقت كيف عرفت من هذه جات بحال الخبزه صاصو ديال العجينه اللي كانت شات ليا. غنوريكم كي كيجي هشيش من الداخل. هانتوما كيجي الروعه فرونشمون. تخدموا هاد الوصفه هادي متبقاوش تحتاجوا كاع تشريو الخبز ديال الهامبرغر. هادي راه مازال شحال ساعه، هادي يلاه لحد 12 الغرب. دابا غادي نعمرهم باش الدراري يدخلوا ان شاء الله يتغداو. هانتوما كتشوفوا يا سلام. هادي درتو بالبواسون باني. ماما همبرغر ديال الكفته شلاضه مطيشه لا صوص في ميزون اللي فريد درت له بحال هكا نبدلو شويه. يام يام.